الموضوع مش سحر، الموضوع سر صغير بيحصل جواك ومحدش بيشوف. السر ده اسمه النية. النبي عليه الصلاة والسلام قال: إنما الأعمال بالنيات وأن لكل امرئ ما نوى. الجملة دي بقى معناها اللي نفس الفعل اللي بنعمله ممكن يوصل واحد للسماء وممكن ما يبقاش ليه قيمة خالص. الفرق بقى هو انت ناوي على ايه. مثلا 2 نازلين الشغل، واحد نازل عشان المرتب وبس، والتاني نازل انه يسعى على رزقه الحلال ويعامل الناس بضمير. الاتنين تعبوا نفس التعب، بس التاني قلبه مطمن وعداد ثوابه شغال. في رمضان السر ده بيفرق جدا. 2 صايمين نفس عدد الساعات، بس واحد بيصوم عادة وتعود والتاني بيصوم حب وقرب. وفي أمثلة في حياتنا ممكن نطبقها عشان فعلا نبقى في الطاعة. حول روتين يومك لعبادة بكلمتين. قول يا رب ده عشانك. فمثلا نومك عشان ترتاح لطاعته، أكلك عشان تتقوى، وحتى ضحكتك في وش الناس عشان تكبر بخاطرهم. وده سر جبر الخواطر. المعلومة اللي عايزة اسيبها في قلبك: النية هي اللي بتحول العادة لعبادة. مش محتاج تزود مجهود، انت محتاج بس تظبط بوصلة قلبك قبل كل فعل، واسأل نفسك أنا بعمل ده لمين؟ واوعى تنسى إنه لربنا. جدد نيتك النهاردة في كل حاجة بتعملها وشوف السكينة اللي هتحس بيها. استنونا بكرة في رسالة جديدة تسكن قلوبكم في سكون القلب مع إنجي الدهشان. ورمضان كريم.